ايه ده؟ انت بتعملي ايه؟ علامة الشوف قاعدة شغالة طبعا. يا حبيبتي الطريقة اللي انت هتشتغلي بيها دي غلط اصلا. تعالى اقول لك طريقة سهلة تشتغلي بيها. اول حاجة هتجيبي الحمالة، انت كنت هتتنيها كده وبعد كده تثبتي عليها كده من فوق وشكلها من جوه هيبقى شكلها وحش خالص. تعالى اقول لك طريقة سهلة جدا ومنها تطلع الحتة اللي انت بتشتغليها بطريقة سهلة وحلوة. بصي انت عندك هنا كده الحمالات اهي. هتجيبي معاكي الفكاكة بتاعتك الحلوة دي اهي كده، وتبداي بقى ايه تفكي من عند الحماله كده. شايفه الحماله دي كده اهي. اول حاجه هتفكي ايه التثبيته دي كده اهي. سهله جدا ما فيهاش اي حاجه اهي كده. وهتجيبي بقى طبعا الاتجاه التاني ده كده اهو كده اهو. شايفين الفكاكه اهي بتفك بطريقه سهله جدا وحلوه اهي. بس كده. وابدا بقى ايه بالراحه كده عشان خاطر ايه الشموع ده بيتلكك اهو. شايفين فتحت معايا اهي اللي فيها الحمام وجبت الاتجاه التاني اهو. ولما بلاقيها بشدها كده بلاقيها بتعصلك معايا اعمليها تاني كده بالفكاك ماشي اهو كده. الاتجاه التاني برضو كده. وابدا بقى ايه افك معايا دي كده اهي. اشوف الفرماتوره بتاعتي بالفكاكه واروح عاملاها. بصوا طبعا انت هنا كده عامله ايه علامه للحماله بتاعتك عايزاها تبقى لغايه فين. هتروحي فكه الدبوس كده اهو كده اهو. هتسيبي الدبوس تاني وتروحي مدخلاه بقى ايه قلبه دي كده اهي. تقلبيها كده وتروحي حطاها كده اهي. وتبداي ايه تسحبي اهي. تروحي جايبه بقى ايه الدبوس بتاعك الحلو كده اهو. طبعا هنا دي بتتقفل اهي والحماله بتتحط كده اهو. الاتنين كانوا قصاد بعض كده اهي. هشيل الدبوس بتاعي وتروحي حاطه الدبوس كده اهو كده اهو. هنجيب بقى ايه الحماله التانية. ويا رب تكوني ايه فاهمه انا بعمل ايه عشان ما تجيشي بعد كده تلخبطي الدنيا. ايه طلعت الحماله التانية ابدا احطها في المكان بتاعها الصحيح كده. وابدا احط دي كده معايا الدبوس بتاعي اهو كده كده وكده. وهترجعي بقى ايه اهي تروحي مخيطه كده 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 كده. وديكي ايه خلصتي خالص. وهتيجي تروحي قلبه بقى دي كده اهي. وتروحي مخيطه هنا. وطبعا الحماله بتاعتك بقت جميله في مكانها وبطريقه حلوه ونضيفه. هتعرفي تعملي ولا اقول تاني؟ لا فعلا طريقه سهله وبسيطه. وتعالى اقولك انا فهمت ايه من كلامك بالظبط. انت كان قصدك بدل ما انا اتني الحماله تانية عاديه كده وبعد كده ارجع ارد عليها واعمل خياطه من بره اثبتها. وكان قصدك ان كده الحماله هتبقى إيه متنيه وشكلها وحش جدا صح؟ فتعالي انا بقى انا اقولك انا فهمت ايه من كلامك بالظبط. انا فهمت ان انت عايزاني اسحب الحماله لجوه وبعد ما اسحبها لجوه اروح مخيطه تاني عليها من بره كده وترجع زي ما هي وما فيهاش اي حاجه. فتعالى اقول لك انا فهمت ايه من كلامك واطبق على المكنه. بس اهم حاجه تصلوا بينا على النبي. يلا بصوا بقى. هي كان قصدها ان احنا زي ما ايه وريتنا كده دخلنا الحماله جوه وبعد ما دخلناها ثبتناها هنبدا بقى ايه نمشي بنفس الرسمه بتاعه الظهر. بصوا بنفس الرسمه بتاعه الظهر. صلوا بينا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام اهو. ويلا بينا نشتغل. هنجيب معانا الحرف بتاعنا كده اهو وهنبدا نمشي نخيط بيها. وابدا احط معانا الحرف على الحرف كده. ومنساش اشيل الدبوس بتاعي عشان انا مش حاطاه بالطول انا حاطاه بالعرض كده كده. واقف كده والف معايا على نفس الرسمه كده. واقف عند اخر الحماله اروح لفه تاني كده اعدل معايا الاتجاه اللي تحت اهي كده. وامشي خط مستقيم واشيل معايا الدبوس كده اهو.
وبعد ما اشوف خط مستقيم هاجي كده اروح لفه اهو كده اهو، واروح واقفه كده هنا، واروح لفه تاني وارجع بقى ايه الخط المستقيم بتاعي كده. بس اجيب القصافه بتاعتي واروح قصاها. تعالوا بقى نلف كده واشوف بقى فعلا انا عرفت اطبق اللي هي قالت لي عليه ولا لا. اهو كده كده اهي. تصدقوا يا جماعه فعلا حلوه وجميله احسن ما كنت انا هعملها. واهي بصوا شايفين الحلاوه جميله جدا اللهم بارك. تعالوا كمان مش هنسيبها كده لا. وبصوا الزياده فين، الزياده جوه اهي عشان خاطر لما نحتاجها نلاقيها اهي. الزياده جوه هنعمل بقى ايه من هنا كده من بره اهي، هندوس عليها بالدواسه كده عشان خاطر ايه تبقى نفس الشكل ما يكونش فيها ايه تغير اي حاجه. يلا كده اهي. وعلى الله فعلا اكون عرفت اطبق اللي هي قالت لي عليه اهو. ابدا اعمل كده الخرموطره بتاعتي اهو، وهمشي برضو بنفس الرسمه بتاعت اهو كده اهو اهو كده اهو. بس كده تعالوا نشوف كده شكلها اهي. طبعا الفتات دي كلها تتشال. بصوا من جوه بقى شكلها عامل ازاي اهي، والزياده بقت جوه احنا ما قصيناهاش ولا جينا جنبيها عشان بعد كده لو احتاجناها نفكها ونطلعها. يلا بقى كده اهو. شايفين بقى اهي محمله وشكلها من بره بقى شكلها حلو جدا اهو. شايفين؟ تعالوا بقى نشوف هي هتدينا كام من 10 كده. كده تسلم ايدك، انا اديك 10 على 10.